بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاضل بين الأوقات والأزمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ننجو بها بين يدي الملك الديان، نكون بها من أهل الجنان وتحجب عنا جحيم النيران. وأشهد أن لا إله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، البشير النذير الذي علم أمته كل شيء، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإننا في هذه الليلة، ليلة 27 من شهر رمضان، هذه الليلة المباركة التي كانت ولا زالت عند المغاربة يقينا أنها ليلة القدر، ذلك على أن أقوال علماء المذهب المالكي منذ مالك رضي الله عنه إلى يومنا هذا لا يخرجون عن كون ليلة القدر أنها هي ليلة 27، ولهذا يحرص المسلمون في هذه الليلة في هذه البلاد على إحيائها وإقامتها راع ورعية، رجاء أن يقبل منهم أن يكونوا في ليلة القدر. وهذه الليلة أي ليلة 27 كان يقول ابن عباس أنها ليلة القدر، وعلى هذا أهل العلم، وكان غير واحد من الصحابة يقسم على أن ليلة القدر هي ليلة 27. ولا شك على أن الخلاف في ليلة القدر قد بلغ بين العلماء إلى 40 وجها، لكن الصواب فيه أن ليلة القدر ليلة متنقلة بين ليالي العشر الأواخر بالنظر إلى كمال الشهر ونقصانه، ويكون في أوتار الشهر، سواء كان ذلك الشهر كاملا أو ناقصا في أوتاره، وسواء كان العد من يوم 20 أو كان العد من يوم 29 بالعكس، أو من 30 بالعكس، ولكنها يقينا أنها في العشر الأواخر من شهر رمضان. ولهذا ينبغي علينا أن نبقى شادين على حبل التعبد طوال هذه العشر، خلا ليلة العيد، خلا ليلة العيد. وإن كان قد ورد حديث من قام ليلة العيد لم يمت قلبه، فإن هذا الحديث ليس بصحيح، وإنما الذي يقام هي هذه الليالي العشر الأواخر الفضيات. وقد قرأ الأئمة في هذه الليلة وبلغوا جزاهم الله خيرا إلى ختام القرآن، وهذا أمر جديد لم يكن يعهد من قبل أن يختم القرآن في ليلة 27، لأن إذا ختم الأئمة، وهذا نوجه رسالة إلى الأئمة والمشفعين أن يقتصروا على قراءة القرآن، وأن يكون الختم في آخر يوم من رمضان، أن يكون الختم في آخر يوم من رمضان، ذلك أن الناس إذا ختموا القرآن حلت عزائمهم، إذا ختموا القرآن حلت عزائمهم، وكأنهم أنهوا المأمورية وأنهوا القيام،
ولهذا تجد أنه بعد 27 إذا ختم الإمام يبدأ يخف حضور الناس، لكن إذا راعى الإمام أن لا يختم إلا في 29 أو في 30 فإن نفوس الناس تبقى مشرئبة إلى ختم القرآن. ولهذا ينبغي أن يحرص الأئمة والمشفعون على الإبقاء على ما تيسر من القرآن، وأن يقرأوا يكفيهم جزء في الليلة أو جزء وقليل إن خشوا على ليلة 29 أن تكون هي آخر ليلة من ليالي رمضان. لكن أن يختموا القرآن في 27 فإن هذا مدعاة إلى تخاذل الناس وقلة اجتهادهم وعيائهم، وإنما الواجب أن تبقى للشهر مكانته. وهذا مما تفضل الله به علينا في هذا البلد، أن يحرص الأئمة على ختم القرآن، وإلا ففي بلدان أخرى ليس لهم هذا الاهتمام. ونحن معلوم على أن ختم القرآن في هذا رمضان نعمة وفضيلة، أن يسمع الإنسان القرآن كله، أن يسمع القرآن كله، هذه نعمة. وعلى المسلم أن يحرص على أن يحضر إلى ختام القراءة في المساجد لما في ذلك من البركة. وأما من يختم القرآن لنفسه فالسنة كما وردت عن بعض الصحابة أنهم كانوا، وعلى رأسهم أنس، أنهم كانوا إذا ختموا القرآن جمع أبناءه وأهله ودعا فيهم، أي دعا لهم لما في ختم القرآن من البركات. القرآن عظيم وختمه مبارك، وأن توفق لختم القرآن هذا فضل عظيم من الله سبحانه وتعالى. لا بد أن نستشعر هذه الشعائر العظيمة، ولهذا يجب أن نكرم القراء والمشفعين. حتى قال شيخ الإسلام ابن تيمية: وأرى أن يعطى للقراء الفقراء فإنهم أولى الناس باصطناع المعروف في رمضان. ولهذا ما يقع من جمع التبرعات وأخذها للمشفعين هذا ليس بدعة وليس منكر. والمشفع يمر عنده الشهر كامل لا يعرف أكلا ولا يعرف نوما، لا يعرف الأكل مثل الناس ولا يعرف النوم مثل الناس. لماذا؟ لأنه مهيأ لأن يسمعك القرآن، يطرب آذانك ويشنف أسماعك بكلام الله. وإن كان إخواننا المشفعين غفر الله لهم لا تدمع عيونهم، لأنهم سمعوا أن الناس يتمندلون بالذي يبكي في القرآن. الذي لا يبكي في القرآن ميت يا أخي، وخاصة القارئ، لأن القارئ هو المبكي، فإذا لم يتأثر القارئ لم يتأثر السامع. ولهذا يجب أن لا يخيفنا أهل الباطل أن هؤلاء يتباكون في القرآن، لأننا نحن نبكي لله، لا نبكي لنا ما عندنا الحمد لله شيء. المشفع مسكين ما عنده شيء، عنده كلام الله الذي أعزه وقدمه بين آلاف من الناس في منبر رسول الله ومقام رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولهذا قارئ القرآن هو في محل الرسول يؤم الناس. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يبكي، وكان أبو بكر رجل أسيف، ما أن يقرأ القرآن إلا وتدمع عينه،
فهل نقول أن أبا بكر كان يريد أن يجمع الناس وراءه؟ لا، هذه كلها من تهويشات العلمانيين والمنحرفين ليبعدوا الناس عن قراءة القرآن ويبعدوا الناس عن التأثر بالقرآن. علينا أن نحذر حتى في الآيات الذي يقول لماذا يبكي، يقول لك لماذا يبكي؟ لأنك أنت لم تستشعر حلاوة القرآن. حلاوة القرآن في أي آية، في أي آية لو قال الحمد لله رب العالمين وجلس يتفكر فيها لخر مغشيا، يسقط وتنهار قواه، لأنه يخاطب الله. الحمد لله رب العالمين، ربي وربك الذي خلقك والذي رزقك والذي أقامني أنا بين يديك. لو أنفقت ما في الأرض ما أستطيع أن أقوم بين يديك لأصلي بك. هو الذي أقامني. ويد علينا أن نبكي في القرآن. وانظروا إلى قول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقد قرأها الأئمة اليوم، وناسبت هذه الليلة أن نتكلم فيها. هذه الليلة التي أنزل فيها القرآن، فكان نزوله إلى السماء الدنيا نزولا عظيما، لأن القرآن نزل على شكلين: الشكل الأول إلى بيت من الله إلى بيت العزة، والشكل الثاني من خلال جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم في 23 سنة. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. قال ابن عباس: هو في نزول القرآن إلى بيت العزة. إنا أنزلناه في ليلة، وفي الآية الأخرى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا. هذه الليلة عظيمة ينزل فيها الخير، ينزل فيها المقادير، لأن المقادير على 4 أنواع: تقدير عام، وتقدير سنوي، وتقدير يومي، وتقدير ميلادي. أما التقدير العام فهو التقدير الذي خلق الله، الذي أمر الله به القلم فقال له اكتب. قال: وما أكتب يا رب؟ قال: اكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. هذا تقدير كلي. وهناك التقدير العمري أو الميلادي، وهو التقدير الذي يكتب في بطن أم الجنين، يؤمر ب4 كلمات: بكتب رزقه وعمله وأجله وشقي أو سعيد. وهناك القدر السنوي الذي ينزل في ليلة القدر، وسميت ليلة القدر إما بالنسبة للمقادير التي تنزل فيها أو بالنسبة لقدرها. قدرها هي أنها عظيمة عند الله، مختارة عند الله، معظمة عند الله لما يحضره فيها من الأملاك بعدد الحصى في الأرض. الأملاك تكون في الأرض ليلة القدر بعدد الحصى، ولهذا كان ينزل فيها المقادير، مقادير الخير. واختلف العلماء: هل ينزل فيها مقادير الخير فقط أم مقادير الخير والشر؟ والصواب على أنه ينزل فيها القدر السنوي بخيره وشره. ولهذا كان العلماء يسألون الله: اللهم ما أنزلت في ليلة القدر من خير وبر وبركة ونعم فاجعل لنا منه أوفر نصيب، وما أنزلت فيها من فتن وبلاء وسوء وغير ذلك فباعد بيننا وبينهم يا رب العالمين. وهناك التقدير اليومي
ما من يوم إلا ويصبح ملكان، اللهم أعط منفقا خالفا وأعط ممسكا تلفا. فلهذا ينبغي أن نعلم أننا في هذه الليالي ليلة، ونرجو أن تكون هذه الليلة، نرجو أن تكون هذه الليلة يفرق فيها كل أمر حكيم. ولهذا ينبغي أن نحيي هذه الليلة قراءة القرآن والذكر والبكاء على الله والسؤال، وأن لا ينام الإنسان. ما وراك شيء غدا، لو عندك الأعمال اتركها، عليك أن تسهر هذه الليلة وغيرها من ليالي العشر، لا تنام أبدا، وإنما أن تبكي على الله، وأن تخلو بنفسك، وأن تخلو بإخوانك، وأن تذكر الله سبحانه وتعالى، كل يذكر، وأن يتنافس الذاكرون، أن يتنافسوا. إذا رأيت أخي قد وصل في الحزب 40 أجد وأجتهد وأصل إلى الحزب 50، وهكذا دوالين، لأن هذه فرص لا تعوض. النوم طول السنة لا، اللقاءات والحديث والبلاي ستيشن وهذه الأشياء كل سنة، مو اليوم يا أيمن، كل سنة موجودة، السنة عندك موجودة. ولكن أن تجد أن الشباب ينشغلون بالألعاب أو ينشغلون بالتنافس في ليالي العشر، هذا دليل على الانتكاسة ودليل على التفريط. أو ينشغل الإنسان يقول أنا متعب سأنام، أو غدا لا بد أن أفتح المحل، الله لا يفتحه، وإنما علي أن أجد وأشد الحزام كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل، كان يشد مئزره ويوقظ أهله ويحيي ليله. هذه السلفية، هذا هو منهج السلف، ليس منهج السلف هو القيل والقال، هذا العمل. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون إنا أنزلناه في ليلة. ولهذا علينا أن نستشعر أن هذه الليلة عند جمهور أهل العلم هي الليلة التي نزل فيها القرآن، مثل هذه الليلة. وأن ينزل القرآن هذا شيء مبارك عظيم، ما اختار الله هذه الليلة إلا لميزة هذه الليلة، لأن الله منزه عن العبث. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. إذا الله اختار هذه الليلة ليعظم شأنها ويهتم بها ويفرح بها، ويقبل فيها الإنسان بقلبه على الله، وهيأ لك فيها جميع أسباب الإقبال. وما أدراك ما ليلة القدر، هيأ لك أنها ليلة إقامتها كإقامة 1000 شهر. لو قمت هذه الليلة وسألت الله بكلك وكلكلك وبضعفك وفقرك وبحاجتك وقوته سبحانه وتعالى، كأنك قمت 83 سنة و10 أشهر، ليس فيهم ليلة القدر. لهذا عظمها الله، وما أدراك ما ليلة القدر، وكأنه يقول لك يا عبدي لو تعلم ما في هذه الليلة ما غمض جفنك ولبكيت عند انتهائها، لتبكين عندما يقول المؤذن اليوم الله أكبر، ينبغي أن تحس أنك ذهبت الليلة، لم يبقى لك متسع، مثل ما يقع للناس إذا قام والمؤذن يؤذن قد يحصل له البكاء لأنه لم يشرب الماء. هذه أعظم، هذه أعظم. لماذا؟ لأنه فاتك الفضل، فاتك الوقت، فكيف يحق لك أن تنام؟ وكيف يحق لك أن تترك الوقت يمر، أو تنشغل بالهاتف، أو تتوقف عن القراءة، أو يكون همك اللغة، أو يكون همك معرفة الأخبار السياسية أو الرياضية أو غيرها؟ لا، عليك أن يكون شغلك هذه الليلة هو لقاء الله، وكأنه آخر يوم في عمرك، كأن اليوم آخر
آخر يوم في العمر عليك أن تجد قدر ما تستطيع ذكرا وابتهالا وسؤالا وصلاة على النبي وسؤالا للعفو. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. في هذه الليلة تنزل الأملاك وتعم أرجاء الأرض، تعم الملائكة أرجاء الأرض بعدد الحصى. ولهذا هي ليلة سالمة حتى قيل أنه لا يرسل فيها الشهب. هذه الليلة لا يرسل فيها الشهب لحرق الجن، هي سالمة من كل شيء، وينزل فيها الروح القدس جبريل عليه السلام سيد الملائكة وكبير الملائكة والرسول الملكي، ينزل إلى الأرض لتأمين أهلها وحفظهم ونشر الرحمة، لأن هؤلاء الملائكة كرماء وفيهم الجود. ولهذا انظروا، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم، يفرحون للمؤمنين أنهم في الجنة. ولهذا قال ويستغفرون للذين آمنوا، أي على الملائكة، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. هذه كلها دعوات من الملائكة لبني آدم من المؤمنين. وتبقى هذه الرحمات بعد النزول بكل الأوامر بكل أمر من الخير أو الشر. تبقى هذه الليلة طوال الليلة سلام، سالمة من الفتن، سالمة من الشرور، سالمة من الكوارث، سالمة من التسلط الشيطاني. ولهذا اليوم أنت في حرب فقط مع نفسك، نفسك التي تريد أن تنام وتريد أن تنظر إلى التلفاز أو تريد أن تنشغل بقضاء الحوائج. هناك اليوم من ينشغل فقط بشراء الملابس، وكأن الملابس ستنتهي من الدنيا. وهذا كله من الهوى ومن اتباع النفس. وإنما الواجب علينا في بيوتنا وفي أولادنا أن يكون أزيز في بيوتنا كأزيز النحل، بدعاء الله وسؤاله، وأن تعلم أبناءك الصغار كيف يسألون الله، وأن يروك وأنت ترفع يديك تبكي على الله سبحانه وتعالى. سلام هي حتى مطلع الفجر، إذا طلع الفجر ختمت الليلة، فاز الفائزون ونام النائمون. وكثير منهم حال لسانهم يقول يا قوم لا تتكلموا إن الكلام محرم، ناموا لا تستيقظوا ما فاز إلا النوم. هو حال كثير من الناس. ولكن حال العقلاء يا قوم لا تنشغلوا قوموا لربكم وجدوا، ما فاز نائم في هذا الليل، ما فاز النوم، بالعكس ما فاز إلا البكاؤون، ما فاز إلا المنيبون، ما فاز إلا الأوابون، ما فاز إلا سائل الله العفو. اللهم إنك عفو تحب. في هذه الليلة الله يعفو، الله يعفو. وتعرف ماذا يعفو عنك؟ إن الله إذا عفى عنك غفر ذنوبك وإن كانت كبارا. الله عفى على عباد العجل فعفونا عنكم من بعد ذلك. عفى على الذين تولوا يوم الزحف. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم. إذا اسأل الله العفو مهما تعاظمت، مهما كثرت ذنوبك، أنت في ليلة تستحق أن تسأل فيها العفو،
ليستجيب لك العفو الغفور الرحيم الودود الذي يحب من عباده أن يرجعوا إليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وعلينا أن نلتزم بالدعاء النبوي، الالتزام في الأدعية بالدعاء النبوي هذا أكمل. ولهذا لا يضاف الكريم أو الجواد أو الرحيم أو كذا، وإنما يكتفي المرء أن يقول اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، وأن يكون هذا ديدنه في هذه الليلة، ينشغل بهذا الذكر حتى يطلع الفجر. نسأل الله أن لا يطلع الفجر إلا وقد غفر الله ذنوبنا وستر عيوبنا وعفى عنا عفوا لا حساب بعده، وأن ينزلنا بهذا العفو منازل الشهداء ومراتب الأبرار وطرق، وأن يسير بنا في طرق أولياء الله الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال البخاري في جامع الصحيح في كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة في باب ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم وحض على اتفاق أهل العلم رحمه الله ونفعنا بعلمه وعلم شيخنا. حدثنا وذكر أحاديث منها. حدثنا أيوب بن سليمان حدثنا أبو بكر بن أبي أويس عن سليمان بن بلال عن صالح بن كيسان قال ابن شهاب أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر فيأتي العوالي والشمس مرتفعة. وزاد الليث عن يونس وبعد العوالي 4 أميال أو 3. حدثنا عمرو بن زرارة حدثنا القاسم بن مالك عن الجعيد سمعت السائب بن يزيد يقول كان الصاع على عهد النبي صلى الله عليه وسلم مدا وثلثا بمدكم اليوم وقد زيد فيه. حدثنا عبد الله بن مسلم. طبعا سنعلق على ما يحتاج تعليق لمناسبته. قال في هذا الحديث كان الصاع على عهد النبي مدا وثلث بمدكم اليوم وقد زيد فيه. الصاع النبوي هو مكيال تكال به الأشياء، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يستعمل الصاع ويستعمل المد. ومن باب التحدث بنعمة الله فإن لدينا الصاع النبوي بأصوله الشرعية، وأنا أسميه قصتي مع الصاع. كانت لي معه قصة أخذته من خمسة من العلماء وضاع لي. تركته في بيت أحد الزملاء ولم أجده 20 سنة، ووجدته العام الماضي وهو عندي والحمد لله محفوظ. صاع من نحاس بمقدار ساع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما المد فهو موجود كذلك، وقد وفقنا الله أن نأخذه على ما يقرب من 11 عالما بالمواثيق المكتوبة التي وبالمقياس، لأن المد والصاع مقاييس نبوية لا يزاد فيها حبة ولا ينقص. لا يزاد فيها حبة. لو كان ناقص حبة، مرة جاء أحد إخواننا وكنا حاضرين عند أحد المشايخ وهو الشيخ عبد الرحمن العياب، وكان عنده مد نبوي فنقصت نقطة من ماء، كان يزيد بالماء فما أجزه فيه. وهذا لأن هذه الأمة تحفظ المكاييل وتحفظ المقاييس وتحفظ الموازين. دي أمة محفوظة، ولهذا لا يجوز الغش في الميزان، ولا يجوز الغش في
وسائل الوزن كالكيلو والنصف كيلو والربع كيلو التي نسميها الصرف، وهذه الموازين هي التي فيها البركة، لأن كثير من الناس هو من المطففين. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. وهذه الآلات المد والصاع مرتبطة بأحكام شرعية، ومن هذا الارتباط بالزكاة، زكاة الفطر، فإنها صاع من الطعام بالصاع النبوي. وهنا لا بد أن ننبه على أمور فيها نوع من المبالغة أو الغلو التي لم يعرف في الماضي عند العلماء. ولهذا تجد بعض الناس الآن يخرجون من اللوائح الفاصوليا جورج 80 جرام، الرز كذا، كلها هذه ما هي من طريقة أهل العلم. أهل العلم يقولون 2 كيلو ونص، وبعض أهل العلم يوفر ويقول 3 كيلو. واسمعوا كلام الإمام هنا، قال وقد زيد فيه، هذه النصف كيلو اللي زادت. إذا أردت أن تخرج الزكاة إما أن يكون عندك الآلة فتزن فتكيل بها، وإما أن تتبع كلام السلف الماضي، فإن الحي لا يؤمن عليه الفتنة. ولهذا هم استعملوا هذه الآلات، بعضهم غير مقيس وبعضهم غير ثابت عنده، ويبدأ يكيل، وأحيانا لا يدري ذلك الميزان منضبط ولا غير منضبط. لكن كلام العلماء السابقين ما كانوا يفرقون بين الأصناف، لا يقولون الرز كذا، العدس كذا، الفاصوليا كذا. وأتحدى أحد يأتي لنا من الأولين بمثل هذه الأشياء، أتحدى أحد فيما أنا لا أدري، لا أعلم، لم أقف، لكن يأتي لنا من أمثال مالك والشافعي وأحمد والسفيانان والحمادان والأئمة إلى المشايخ الذين ماتوا الثلاثة رحمهم الله ومن كان معهم. ما كان هذا، كان إذا سألت أي عالم يقول لك 2 كيلو ونص أو 3 كيلو عند الشيخ بن باز رحمة الله عليه، وانتهى الموضوع. أن هذه التفصيلات في كل يوم واحد يطلع لنا جريدة بالتقاسيم وبالجرامات، هذا كله من التنطع. وهلك المتنطعون، دعوا الناس على ما آمنوا عليه. وهذا الباب مهم في هذه القضية. العبادات يا إخوة، العبادات نقلت لنا، العبادات نقلت، كل زمن ينقل حتى وصلت إلينا. لا تتصوروا أنه نحن أول من سوف يقرر الأحكام، هذه أحكام موروثة. نحن نعيش على ميراث الصحابة وميراث العلماء وميراث الربانيين. هذا الميراث هو الذي ينفعنا الله به. لهذا أوفروا على أنفسكم. الذي يريد أن يخرج اللوبيا يخرج 2 كيلو ونص، اللي يريد يخرج العدس يخرج 2 كيلو ونص، اللي يريد يخرج الزبيب يخرج 2 كيلو ونص، اللي يريد يخرج تمر 2 كيلو ونص، اللي يخرج دقيق 2 كيلو ونص. أي شيء من صنوف الطعام لك أن تخرجها ب2 كيلو ونص. والأصل في الإخراج الإطعام، الأصل في الإخراج الطعام، ويجوز النقد إذا علم الطعام. لما يعلم الطعام كيش ما نخرجه وما عندنا إلا الفلوس، ذاك يجوز. ولكن الطعام موجود لا يقدم على الفلوس، لأن الفلوس كالتيمم، المال كالتيمم في هذه العبادة. لا، للضرورة، ليس للضرورة لمنفعة ما يظنونه وتنفع الفقير.
23 درهم راه ما كاملة، بعضهم راه كيشريها غير كيتقاروا. ياك السي صاد؟ ايوا فلوس مزيانين. ها؟ لا الطعام ولا مزيان. خرج لي الطعام يبقى عنده في الدار. كاين باش تحدك الطعام. لا أنت، وهنا هذه فائدة جميلة. نحن لا نسأل من يأخذنا، من لا يأخذ من عندنا. ما دام لا يأخذ ما عندنا الطعام إذا ما هو فقير. ليس فقير هو. الذي لا يريد الطعام ليس فقيرا. لا أستاذ، كاين واحد الإنسان كيكون بحال مريض. لا المريض أعطيه من جيبك، ما تعطيش الزكاة. تعطيه الزكاة. أعطيه من جيبك الله يجازيك بخير. خرج لي شي 5000 درهم، 23 درهم ولا 30 درهم، باش غادي تفيد ذاك المريض؟ يكون له على الخلعة. إذا لابد الإنسان. وأنا بعض الإخوة الأمس وأنا في محطة القطار، بجانب محطة القطار هنا، سألني أحدهم قال لي أوقفني أنا ماشي أنتظر قطار. فسألني قال يا أخي أنا الوالدة أعيش بعيدا عنها وأريد أن أعطيها الزكاة. لماذا أردت لك أمك إلا في الزكاة؟ الزكاة يا إخوة الأصل في أموال الزكاة أنها من أوساخ الناس. الأصل في الزكاة أنها أوساخ الناس. ولهذا ضرب النبي الحسن قال إخ، لأنها من أوساخ الناس. ولهذا لا تتصور عندما يعطاك الزكاة أنت تأخذ شيئا صافي، لأن أنت عارف باش تأخذ. ولهذا أمك تريد أن تعطيها الزكاة، أعطيها من جيبك يا أخي، لأن الكلام على الأصول والفروع لا يعطى من الزكاة. لا يدور الزكاة بين الأصول والفروع. يعني أنت لأولادك وأولادك لك، لا، إنما تعطى للفقراء والمحاويج. تعطى للفقراء والمحاويج. ولا بد أن يكون الفقير معلوما، ليس أن تعطى. اليوم بلغتني كذلك ناس يريدون أن يعطوا الزكوات عن طريق العملات المشفرة. والعملة المشفرة أصلا ليست عملة شرعية، مثل البيتكوين وغيره، ليست عملة شرعية، ليست مال، هذه كلها أرقام لا تأخذ صفة المالية في الشريعة الإسلامية. ولهذا لا يجري عليها الأحكام، لا تجري عليها أحكام البيوع أو أحكام الصرف أو أي حكم. وإنما هذه الزكاة في الفطر أن تخرج مطعوما من قوت البلد. وقوت البلد يا إخوة ليس ديما هو القمح، مش هو القمح. يتصور الإنسان أنه يعطي خرجة ديال القمح فقط. قوت البلد في بلدنا منوع الحمد لله. ولهذا يسعى الإنسان إلى أن ينوع على الناس. الغاية من هذا هو أن هذه المكاييل محفوظة بالشريعة. وأصل الزكاة في الأول هنا لا بد أن ننبه. إذا كان مثلا عندكم في دوار يعقوب منصور، إذا كان أحد الإخوة يجمع الزكوات ويهيئها ويوزعها للناس، هذا أولى يا أخي. أن يهب الإنسان نفسه لهذه الخدمة، هذه نعمة عظيمة. أن يجمع الزكوات حق 10 عائلات أو 15 عائلة ثم يرتبها ثم يعطيها يفرح بها الفقراء، هكذا ينبغي. وإن كان قد يصاب بنوع من الألسن، يقول هو يجمعها ليستفيد منها، ويا كالسفيان انتبه لهذه، عاد انت ما ديرهاش أو تاني تولي في النشاط قضية. ولكن هذا كل فاعل للخير متكلم فيه، أي واحد يريد الخير. ولهذا كان الإمام مالك لا يدخل بين قوسين في الأعمال الاجتماعية. الإمام مالك ما كانش يدخل في المساعدات. قيل له لما؟ قال نفسي عزيزة لا أحب أحد أن يتكلم عني. هذا كل واحد كيف يسير. لكن هذا من أبواب البر
وأبواب الخير. ولو وجد الإنسان أناس صادقون يعني يقومون بهذا الجمع فليتعاون معهم وليعطيها لهم، وهم إن شاء الله سوف يقومون بتوزيع على الفقراء والأيتام والأرامل، فإن في ذلك خيرا كثيرا والله الموفق. نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بارك لهم في مكيالهم وبارك لهم في صاعهم ومدهم، يعني أهل المدينة. وهذا من البركة التي دعا بها النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل المدينة. وعلينا أن ندعو لبلدنا، أن يدعو الإنسان لبلده أن يبارك في أهلها ويبارك في أرزاقها، وأن يبارك لنا في هذه الأمطار التي نزلت. ولا بد أن نحب أرضنا ولأننا نعيش فيها، ونسأل الله أن يدفع عنا الوباء والغلا والربا والزنا والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يديم علينا الأمن والأمان، وأن يرزقنا وأن يجعل أرزاقنا ضارة، وخاصة أن يبارك لنا، لأن نزع البركة لا خير فيه. البركة مطلوبة، ولهذا الإنسان إذا بورك له في المال القليل ينفعه الله به. المال القليل ينفعه، وإذا لم يبارك له في ماله لو صبت عليه مياه الدنيا بالأموال فإنها كما جاءت تذهب. حدثنا إبراهيم بن المنذري حدثنا أبو ضمرة حدثنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل وامرأة زنيا فأمر بهما فرجما قريبا من حيث توضع الجنائز عند المسجد. نعم. وهذا فيه رد على من يقول مدونة اليهود، لأن اليهود كذلك يحكمون بشريعتهم التي فيها آثار الإسلام، وإن حرفوها. ممن لم يحرف في شريعة اليهود رجم الزاني، رجم الزاني. اليهود يرجمون الزاني والزانية، هذا في كتبه. فجاءوا به إلى النبي لأنه يعرفونه أنه يحكم بالعدل، جاءوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأقاموا عليه الحد. نعم. حدثنا إسماعيل حدثني مالك عن عمرو مولى المطلب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال علاه أحد فقال: هذا جبل يحبنا ونحبه، اللهم إن إبراهيم حرم مكة وإني أحرم ما بين لابتيها. تابعه سهل عن النبي صلى الله عليه وسلم في أحد. وهنا لا بد أن ننبه على مسألة كان يقولها أحدهم، وأن أحد صحابي. وأنا أقول هذا من الاستهزاء به، هذا استهزاء لا مثيل له. فإن أحد جماد، ونحن نؤمن أن الجماد قد يتكلم بإذن الله ويشعر بإذن الله، ولكن ليس لكل الناس. ولهذا لا يمكن أن نقول أحد صحابي والجذع صحابي والحصى صحابي، هذا كله من الاستهزاء. حتى ولو كان هذا الرجل ينسب إلى العلم، لكن بعض المنتسبين إلى العلم تأخذهم العبرة والشهوة وحب التفرد، وهذا الذي كان يسميه العلماء الغرائب. ونهانا السلف عن سماع الغرائب المغربات. وهذا لا أحد لا صحابي ولا الصحابة هم البشر. الصحابة هم من رأى النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على ذلك وإن تخللته ردة. هكذا عرف العلماء الصحابة، ما قالوا لا حجر ولا شجر ولا إنس ولا جن ولا شيء من هذه الأشياء. ولهذا هذا من التنطعات. وإنما نؤمن أن الله عز وجل قد يوجد في بعض الجمادات لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن يوجد فيها أشياء، كما أوجد لجمادات من باب المعجزة لموسى عصا تتحول إلى
ثعبان جان كبير، والحجر يجري بين يدي موسى وغير ذلك. فهذه من الآيات لا من الانتساب إلى الصحبة. وإذا قال النبي أن أحد يحبنا ونحبه هذا لا شك فيه، ولهذا كلمه النبي صلى الله عليه وسلم عندما قام عليه هو وأبو بكر وعمر وعثمان، فتحرك أحد فضربه النبي برجله وقال اثبت أحد فإن فوقك نبي وصديق وشهيدان. لأن هكذا نتعامل مع هذه الأشياء، لا أن نأتي بالغرائب لنشتهر عند الناس. مصيبة هذه الشبهة، مصيبة والله. نعم. حدثنا ابن أبي مريم حدثنا أبو غسان حدثني أبو حازم عن سالم أنه كان بين جدار المسجد مما يلي القبلة وبين المنبر ممر الشاة. حدثنا عمرو بن علي حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي. وهذا مما أكرم الله به أهل الدنيا، أن يكون جزء من الجنة في الأرض. وهذا أحد أوجه تفسير العلماء لهذا الحديث، أي أن هذه البقعة هي قطعة من الجنة، أن هذه البقعة قطعة من الجنة. ولهذا كانت الصلاة فيها مباركة والذكر فيها مبارك، وهي ما بين بيت النبي ومنبره صلى الله عليه وسلم، ولا زالت إلى الآن حتى فرشها مختلف عن فرش المسجد. ومن أدركته الصلاة فيها فليصلي، وإن منبري على حوضي. وهذه آيات تجعلنا نعظم مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن لا يحملنا ذلك إلى التدافع والاقتتال من أجل هذه البقعة، لا. وإنما حتى رفع الصوت عند مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ينبغي أن يتوقف عليه الناس. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم عند رسول الله. هذه في حياته وبعد موته، لأن الأنبياء أحياء في قبورهم، الأنبياء أحياء في قبورهم. ولهذا ينبغي للإنسان أن يتأدب عند زيارة مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا وفق إلى السلام على رسول الله يسلم بأدب وينصرف. ولهذا لا يجوز أن ندعو متجهين إلى رسول الله أو نجعله بيننا وبين القبلة، وإنما إذا أردنا أن ندعو أن نستقبل القبلة فإن ذلك أكمل. نعم. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال: سابق النبي صلى الله عليه وسلم بين الخيل، فأرسلت التي ضمرت منها وأمدها إلى الحفياء إلى ثنية الوداع، والتي لم تضمر أمدها ثنية الوداع إلى مسجد بني زريق، وأن عبد الله كان في من سابق. حدثنا قتيبة عن ليث عن نافع عن ابن عمر. وحدثني إسحاق أخبرنا عيسى وابن إدريس عن ابن عمر عن ابن عمر وحدثني إسحاق. سيتحول من إسناد إلى إسناد، سيتحول الإسناد الآن. نعم. وحدثني إسحاق أخبرنا عيسى وابن إدريس وابن أبي غنية عن أبي حيان عن الشعبي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت عمر على منبر النبي صلى الله عليه وسلم. هذا زيادة بيان أن المسابقة ذكرها عمر على المنبر، والخيل المدمرة هي الخيل المتدرجة. الخيل نوعان: المدمر هو الذي يحلس، يوضع عليه كثير من الأشياء ليكون أشد ويخف منه السمان وقريب من الرجل. والغير المدمرة هي العادية، وإنما المدمر هذا يكون قويا وسريعا جدا، لأنه يتريض كثيرا ويحمل الثقل، فإذا أزالوا عليه الثقل كان خفيفا كالسام. نعم. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري أخبرني السائب بن يزيد سمع عثمان بن عفان خطبنا على منبر النبي صلى الله عليه وسلم. يعني أن المنبر معلوم، منبر الرسول معروف،
ما يأتي اليوم الإنسان يقول ما لا أنا لا أعرف منبر، أنت لا تعرف وهذا شغلك، لكن الصحابة نقل إلينا أن للنبي كان منبر. نعم. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الأعلى حدثنا هشام بن حسان أن هشام بن عروة حدثه عن أبيه أن عائشة قالت: كان يوضع لي ولرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا المركن فنشرعه فيه جميعا. حدثنا مسدد حدثنا عباد بن عباد حدثنا عاصم الأحول عن أنس قال: حالف النبي صلى الله عليه وسلم بين الأنصار وقريش في دار التي بالمدينة، وقالت شهرا يدعو على أحياء من بني سليم. حدثني أبو كريب حدثنا أبو أسامة حدثنا بريد عن أبي بردة قال: قدمت المدينة فلقيني عبد الله بن سلام فقال لي: انطلق إلى المنزل فأسقيك في قدح شرب فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتصلي في مسجد صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم. فانطلقت معه فسقاني سويقا وأطعمني تمرا وصليت في مسجده. حدثنا سعيد بن الربيع حدثنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير حدثني عكرمة عن ابن عباس أن عمر رضي الله عنه حدثه قال: حدثني النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاني الليلة آت من ربي وهو بالعقيق أن أنصلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة وحجة. وقال هارون بن إسماعيل حدثنا علي: عمرة في حجة. هذا وادي العقيق هو الوادي المبارك. سلام. هذا الوادي العقيق هو الوادي المبارك، وهو وادي الذي فيه الآن أبيار علي، قريب من أبيار علي، ولهذا يسن الإنسان إذا جاء إلى هذا المكان أن يصلي لله ركعتين، أن يصلي هو امتداد لها، أن يصلي لله ركعتين وأن يهل منها، أن يقول لبيك اللهم عمرة في حج، على اختلاف في الموقف، لكن احنا أغلبنا يتمنى أولا أن يكون معتمرا لبيك اللهم عمرة لا رياء فيها ولا سمعة. نعم. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر: وقت النبي صلى الله عليه وسلم قرنا لأهل نجد والجحفة لأهل الشأم وذا الحليفة لأهل المدينة. قال: سمعت هذا من النبي صلى الله عليه وسلم، وبلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ولأهل اليمن يلملم، وذكر العراق فقال: لم يكن عراق يومئذ. هذا بيان أن ما وثقه لنا الصحابة رضوان الله عليهم هو موثق، ومنه هذه المواطن الخمسة المكانية التي وقتها رسول الله للحجاج، واتقى رسول الله لأهل نجد، ونجد هم العراق ومن دونه إلى الرياض، إلى نجد العليا والسفلى، فإنها قرن المنازل. ولأهل الجحفة، والجحفة لأهل الشام، وهي ميقاتنا. الجحفة هي ميقات أهل الشام، لأننا نحن لا نستطيع أن نمر إلى اليمن إلا عن طريق، أن نمر إلى مكة إلا عن طريق الشام. وذا الحليفة لأهل المدينة، ذا الحليفة هي أبيار علي، وهي التي إذا ذهب المغاربة اليوم يذهبون إلى المدينة فيجلسون ثم يرجعون إلى ذي الحليفة ويهلون. قال: سمعت هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم، وبلغني أن النبي قال لأهل اليمن يلملم، وهي في طريق السعدية. وقال العراق، قال لم يكن ثمة عراق، لم يدخل الإسلام، لكن العراق عموما هي ميقات أهل نجد. نعم. حدثنا عبد الرحمن بن المبارك حدثنا الفضيل حدثنا موسى بن عقبة حدثني سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أري وهو في معرسه بذي الحليفة، فقيل له: إنك ببطحاء مباركة. أي إنك في ذي الحليفة بطحاء مباركة، وهي التي بينت لنا أن وادي العقيق هو يمتد إلى ذي الحليفة. فمن جاء إلى ذي الحليفة وصلى ركعتين، ولا يعتدان ركعتان للإحرام، وإنما هما ركعتان في الوادي المبارك. وهذه
يبين لنا على أن الإنسان يهتم بالأماكن التي بين لنا فيها النبي صلى الله عليه وسلم أن فيها خير وفيها بركة وتتعلق بها النفوس، فيكون ذلك أدعى إلى موافقة السنة. وكان ابن عمر رضي الله عنه لا يتخلف عن المواقف التي وقفها رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى الأماكن التي اغتسل فيها، اغتسل في عرفة، اغتسل في منى، اغتسل في قبى قبل أن يدخل للحرم. وهذا هو اتباع السنة، وكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف. نسأل الله أن يرزقنا التوفيق والسداد، وأن يهدينا سبل الرشاد، وأن يكتب لنا الخير حيث كان، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.